سيتي جدا نزيف غير بقيت غير فدارت نبوح مزان كان فدارت نبوجي ما ضيف غيوانت نبوح مزان كان دغا نند ديون بسمكتي نخدم يوث تذوكلا تذوكلا إكقدشن كان نند بدما نسكفلا كان قوين يشد نوكيث غير فهمتي تكلتكين ذا سكفل نوم زرول يوم سلايو غير غفايا تيلي يذنا كثورا مس يربح الاخضر هكا يربح الاخضر ذي مضبر انت دوك كيف بس الخير مرحبا يسي لا سلام نعطيكم الصحه في لافيتاسيون فارض يا دار مكان تنميرت مقرن مس يربح غايتي لي نادر مس بشرى توفيق مس الخير بشري توفيق مس الخير مرحبا يسكي مس بشري ايوا لا سلام ننزلوا في اليوم تنميرت مقرن هذا نزوار دي تزوار نفس لي تشطح ذوك لا يين وين واش نخدم ذوك لا مس بشري. L'association a été créée en 2018. Le caractère c'est une association sociale. L'idée de cette créer l'association laisse déjà les associations de la commune. Maintenant, on a décidé pour Boujima. C'est pas, c'est un quartier. C'est un quartier. ومن بعد نكون يدينا ثورة on a décidé chaque quartier نخمد لي زاسوسياسيون ديجا سبعنا عندنا دي لاسوسياسيون تاورير ثالثة من بوحمزة داغن ومن بعد لي زاسوسياسيون ناوكي نديسيدي نخمم اون كورديناسيون دي زاسوسياسيون باش كل يوم دي موتيفي دي خما كارتين سادير ليدي ديماري سا كونسيرنون لاسوسياسيون بوجيما تاجدي تراسي كي تكري 2018 نتراسي ان بلان داكسيون pour l'année 2018-2019 2020, on a pu réaliser خلال الحقيقة العديد فاش نديماري بوكو بلوس سي كو نبغى نولنا اكارتي هنا نخدم باغ اكزومبل انا كندير نخدم لي زيسباس فير نزجور تولي كتصور هانو كارتي وين عطيك بصح نديماري سي باسكو الموفمون اسوسياتيف تاكاري يعار عيبات ثمنا اين يزرن بور غانيي لا كريديبيليتي دي جون نكوماسي باش ادوالين باللي لاسوسياسيون اخلا نقدش الناس صح من لا نكزيستي اخلا لا ايوا ومن بعد نداكني نخدم الحوايج نفيتي نخدم باغ اكزومبل نتاع الاربر انت مغران كانت تجرى ايوا توظف نتجوري تخدم نخدم باغ اكزومبل لوي مارس لا سكن قرنا كل قرنا شيء يفري بوكدور ومن بعد شينا عاود سمانه شي غير بركان ومن بعد شينا شوف كيما يدير انا رومين سمانه بوحمزه الورا كارتين بوجيما وادي ديسكا يسقد داخل الشاف اليوم لا كومين بوحمزه سي كارتيه كيما دينا مثلا نقيم كان جروب باش غادي نكري ناسوسياسيون باش نسورغانيزي باش نعاون لا ميري نعاون تدارتنا نشي ثمناتنا ومن بعد ندير بروجي نخدم الزجور نخدم البيطوناج نخدم لي باروداج يقدرنا ما كنتش غالينا وراش دايره لنا لي فوتو ديالنا نخدم وناشي لي بري لي فات ناسيونال هي البرومي نوفمبر 5 جوي قرنا كل قرنا شي يفري بوكدور ومن بعد شينا عاود سمانه شي غير بركان ومن بعد شينا شوف كيما يدير انا رومين سمانه بوحمزه الورا كارتين بوجيما وادي ديسكا يسقد داخل الشاف اليوم لا كومين بوحمزه سي كارتيه كيما دينا مثلا نقيم كان جروب باش غادي نكري ناسوسياسيون باش نسورغانيزي باش نعاون لا ميري نعاون تدارتنا شي ثمناتنا ومن بعد ندير بروجي نخدم الزجور نخدم البيطوناج نخدم لي باروداج يقدرنا ما كنتش غالينا وراش دايره لنا لي فوتو ديالنا نخدم وناشي لي بري لي فات ناسيونال هي البرومي نوفمبر 5 جويي ومن بعد لاسوسياسيون تقمو شعل كريديبيليتي الغاشيه كل غاشي شاديرين داك نقول تعاوننا هكذا دايره تشدوا غير لي سيفونسيون وثوفي تدرينش يكتيلين وشنو هو تعاوننا الغاشيه
ذين الهديون يدلس سوازا اللي ساكين هني الذي ثمرت ناخذ دوك اللي وين كاين ساكين يخدم لنا فوق فوسيه كل المدني يخدم مزدا اما دوك اللي وين كاين ديجا ني كانت سق مزدا هكا دي مزدا قد شنديك مزدا يخدم من ديك غادي انا ماس بشرين ثاني ذاك دوك لا كاين وين تعرض وكنا تيلين ادني تسعو في ربويا هي الثربع اتتوخص ديك الحاجه ايوا كنا دنين وتخدم عليا كل دي دلس ناغي نشد نار ثمتين غادي نشد نعنو كارتينا كل ثربع شو ترى توخص هكا هذا الشيء بغا ندير مي بدنا شاك كارتي ساع ان اسوسياسيون سي با بور ديفيزي او كونترير يلي ونا دي تخص دي الحاجه ولكن دي ثورة بواحد مقارت سي اون كومين كش فيها خدمه لار جي بي اش 2008 نساق الموموني 9000 الله يبارك 9000 ابيتون هضر عندك لا كومين شاف ليو بلوس دو 6000 ابيتون الور اون ا ديسيدي نيس شاك كارتي اس نخدم دي زاسوسياسيون لا ثخليش لا ثورير بوجماع يمونن سمعه بريسك ثورة لي كارتي وكسع كل يوم يقدش بالكارتيز مي مادي لان ايفينمون كومونال نخدم نتجمع اوكيا اون كالك سورت اون سيليكسيون اللي نتفرق من لي طاشكا هي ماشي يوم زميره راه تربع سيماني ستفرقي بين سياركا ايوا كي دبنوا ايماني سلسه تيلي دس لي كارتي لا يعطيكم صح نكوني لاسوسياسيون بوجماع نتات ا كاركتير سوسيال مي داش نخدم زداخل سي كو لي ممبر دو بيرو دينا نكري دي كوميسيون لي كوميسيون لا انفيرونمون لا اذا قدشنا الكولتورال الا خير لي كوميسيون ساعه زداخل فوالا تراس نسعى لاكتيفيتي بو حمزه هكا غان مرد مسلايه ساكين مرد نين بو حمزه امس يربح الخضار هذا شو سيس هاف يتوسل بو حمزه ثمره بو حمزه معليش ثمره بو حمزه شقد لا دايره نصدق لا كومي لا ولا في قيث نبعد في قيث 90 كيلومتر دونك نكون ندير شي نشاع سبيسيفيك ديالنا نشاع جمهور خيرنا الله يبارك ما عرفش شو جمهور الا جمهورنا او نيفو ناسيونال جماعه مدينه وزرزور الا الا زرزور الا جمهور جراج نقرنا جراج هكايا جراج جمهور الجيت العاليه نقرنا سراجي فوالا شي الميور لا كاليتي نكون بون بني معاش الجيرانه معروفين ستاجات نكون معروفين شو جمهور شو زراج دونك شقد نشاع هذيك لو برج شي حفت البرج ثاني سلام مونتينا كمان الى ولايه في قايث يجيو الزوار عند البرج ثورة السطيف الله يبارك الحمد لله دونك شقد غير نكون حتى شي دي فونتير غير السطيف البرج نكون يدي نقول الاكستريميست 06 هي في مناطق كان نكون نشاء من غادي الدور ندير لي كومين ماشي دي نقول هذه مزوره ما راتكش مصيبه فوالا نشاء لا كومين دمالو نشاء لا كومين دايترجين نشاء لا كومين داقبو الله يبارك نشاء الشيف ثماك بني معوش نشاء لي فونتير د لا كومين بني ورتيلان غير ما راد نمسلك ايوا كاين كذا الدنيا دنوغا القديشه كاين بو حمزه كاين ما راد المسليه في بو حمزه غاساكين انا دابا كاينيك لاندكس شو داروا مزرود لاندكس كان لي بومباردمون كان ذي دغا ذا سمكتين راه ديالين 16 ديسمبر كاين تيدي ديلان كان ذاك سكوس 58 في وكنا غاد مصليه شي طوغار غا في لي بومباردمون ياكي في لنبيذ ونسينا راه ياكي هذاك لان الدوايا ذي فدارت بو حمزه غضحكوا شي طوحه تفاصيل يا رجق يعني مرا ديالي القديشه ساكي دي 2020 كان سي ند مرا تنشود كان 58 ساكي تسمكتا مثيد فدارت مازالت تسمكتا ياكي الشفاوات مازالت ورسنت ذوكلا فساكي غادي الشطوح دي التصويره بواياكي نكون رشيقه يعدد ديون الى توشيك البومباردمون ديجا انك بوركو با ثاني لو يون يخدم على مشيو على بالطش وباساج باش نعطيك الصحه من عام في القدجه سني زول في الاستوديو الحمايان يخدم كثير في البومباردمون بو حمزه ومن بعد شينا يتحول شي اسوسياسيون باش نخدم الواحد نقدش الواحد بوركو با نكونوا لاسوسياسيون تقدش تعمل ليفيكتيف تعمل جاندينات اون فا فير انترفير الواحد ومن بعد دميت شي كثير نتراسي البروغرام لا دونك داش نشاع نكون نشاع لي دات يتعدى ال 11 نخمس قلت تحمل جاد في قايث هي 11 ديسمبر 11 ديسمبر ديجا كان الوكازيون يعني كي 11 ديسمبر بالنسبه لي كان في فرنسا اش داير لا ريبونس يقول الناس الجزائريين عفايا هذا رحم ربك شو هذا ودي موثنو كذا ناس يعرفوا ربك
ومن بعد ندمي الشيكتيا نشعل بروغرام طراشي دان بروغرام بور 18 كل اكتيفيتي ناتورال 18 البومباردمون يشبه البومباردمون ما الا ولا شي غالي فهم ضحكوا فلاش سيتادير نكون دينا كبو حمزه سما البومباردمون ام كي ديوسان سبا واش يدير البومباردمون بواحد جوج بومباردين كان هذا الاوتوريزاسيون باش هذا القضاء الجمهور يمين بدنا هذا الجمهورين شاهدين خير الله ومن بعد كل خاطر ريفيجيا شوفوا انا ماشي ديرين صداق بو حمزه صداق مالو بيزيو هذه يقرب كي اللحم نندا تلقوا المجموع كان كان جور يضحكونا على مزوره نظرنا على حساب الشفاوات على حساب الشفاوات نروح دار القضاء الجمهور شاد شي دي لامبيونس ديالنا تشملين دوك ديالنا المجاهدين صافا ومن بعد مي يفكوا يفك ديلينا وفكنا جمهور واش نيرو ولا يبارك مليح مليح ومن بعد دوموندينا دخلنا البرولونجمون برولونغاسيون باش سندرنن ابري ما رحنا سندرنن روميين خمس شوانسل ناس كان جوردان باش نسيت جافيو دين كاع نرنت خاطر نكون ولادنا استيفان الجانا عندنا الجا يتيعلى بومبارديش بو حمزه بومبارديش بو حمزه يا خامر غاليين الطواف نموثن تيمغاري نموثنش يا داك 150 يموثن البومباردمون بو حمزه سي بور سا ولا شملي تدي فكر البومباردمون لو 16 ديسمبر 58 16 ديسمبر 58 سي بور سي تدي فكر تدي نخدم هكا ثاينك ثقين الند كان ذكرى نشفاوات ايدي قيمنا كاس البومباردمون اساكي دير انا ماس بشيرين اي درا ما مازال اللي تدا ثقين بو حمزه كرا نشفاوات يخامنا كان يردمن البومباردمون مازال نساكين مازال لا فرنسا مازال لا ثار يكو بين يشدن غير البومباردمون كاس اللي تدا نخطي جوسكا بعد درنا كونسيرنا شو شي تيسن في حمزه ساعات ثلاثه الحوايج نورمالمون تيسن الحاجات المزواروث الحمام سيدي يحيى وين يتابع التيريتوار لا كومين بو حمزه نسعى لي كروت على توسد واقيلا تي في 4 فوا دو فوا مي مازال ولا كا دي فيزيتور اي تو خمل دي ريشيرش خمل اي تو تسواش واش يتميسن ابارج دي شي حاجه كي دينا مثلا الخضر تسواش واش يتسن كونسيرنون اسكو الا لاثر دينك بو حمزه سي سير بريسك لا كابيلك تسعى لاثر مي بو حمزه ما داصل سورتو جيهان تقرشت دينا لاني خامن درمان لاني خامن مي با 2 ans de ça nous fait le bomba وصل العرا ميم با دينا ني مضرونا nous fait le bomba وصل العرا لا تخير الحوايج جو با با لا سيتي ثورة والله ما يكون ويقعد دوك لا ساكين توالي تذرين القبايل خدمتيون القديش سوازاليس اما ذوين عنا ند لي كارتيي سيز ديك لي كارتيي شبح نسن دوك حرش نتمريت ذوين النظام هذ يكون ويس دوك لا ساكين ما تخدمم يمكن اتحرزم اي تكسب ساكين ثدافاكين بو حمزه ذوين يشدن يكيف ند ساكين لا ثراكي كي ديكران هذه خامناكين قد مازال كران قبل هذا سيكسن وذري منارا اثما تعرض مي وكني كدني كانني وكنا ذي قيمه الف ذا الجيل اللي تدون اش مدينا سانسيرمون سكي دي ليدي سي on n'a jamais pensé à ça parce que قيمه ماشي بدنا l'association créée dans 2018 on n'a pas assez de moyens pour faire ça c'est vrai ou pas واش مسكي دابا مي كي بيرسونيلمون سكي دي ليدي اعطيك بصح تي كي نسرم داك تي دافع بالنار ما لا ما دار زغر غور ان شاء الله بو حمزه هكاكيك دغان الند اساكيف هكام ديون القديش بالدمه القديش راه ديالين 16 ديسمبر كي هذا مصلي الشطوح في القديش كي راه ديالين باش راه ديالين دي غنتكس دونك القديش اسمه رازقه نسعى بروغرام يطراشيا سيت ان بتي بروغرام كان هكا يعني ما الا ولاش فلاس نسعى انا ويثم موقن شي جيجين نقبر الشهداء نصرح فلاسن الشهداء سينا نروح غير مكانيا غادي نفيزيتي غير مكان البومباردمون لاني خامنا ثورة مازال قيمنا كنا سينا نروح نخدم ليكسبوزيسيون نخدم ليكسبوزيسيون في الشهداء في البومباردمون ومن بعد يا بروجيكسيون فيلم تيموانياج العباد دي شفان كسواحت من البومباردمون عاشن مازال هنا ثورة تفكن تيمونيج سواء المجاهدين راهو الشهداء يمزدع بو حمزه هذيك اللي تنشفند ومن بعد سينا نفرق ان بروغرام ريجيمين كتبنا عليه 14 من 5 ريجيمين في كاثي لي زيتابليسمون في كاثي غربازن باش واشو نقرق هذه الشين تشارع باش تسونا هذا شي مزروي خدمنا الاجتهاد خدمنا
اش نفك نتعبر اش نفك كائنات باش تخدم باش فوالا نكون انا هي باش نفك لي كادو باش نفك رازن باش نشجع باش تشاريخنا باش نشارع ودير التوغنيتي وكنا راه شاكين هذه السنه مزروين تدار تنسن يعني ما كدنا ما راه تسقسين وكذا مقران بلا شك قشيش لا كل ما يروح ديارو دنينين كان غاف تدار في بيت الحال هذه السقسيه كان مقران تدار ثم الجدوديس زوين النظام سينا كاين اس ديارنا دير ندي فكسنا فين شدنا غفايا وذي قيم ذك ولا غيس يلفدا دير ندنينين ذاهي اللي يتخدم كان سوازالي سوا كان ديلي وسمكتي كين ند 16 ديسمبر 1958 القديش صورت هذوك لا هذا ذي غنوي ذي تعرضم واذا راح يخدم النساء كان ذي سلمان ذي مجو هذا ذا شرايلين واذا راح يحضر ودا يحضرني مزوره كنوه اثين ثاني كان النساء من شاء الله ولا في نشياو تدوق ولا الناس كل شيء ولا في طاس ان شاء الله عدس ان شاء الله هذه لهنا ربي ما يكتب ربي وما راوي غادي توالينا كافني دمع الضرور ان شاء الله هكا ما راوي توالي هذا واش مرحبا كونسيرنو ثورا لي زانفيتي كيفاش تجي البريزيدون ديالي من هاو كي قال باسكو كي خدام جلسيت صافي ميم با 5 جور تصدق هكا هذه اسمها مدينه اسم الله كيستيا تغال الناس يربح هذا يربح دونك نخدم ملي كيقارن لي زانفيتاسيون نخدم مدير المجاهدين ولا في قايات نخدم نمشي للوالدين نخدم البابي ويا نخدم لا ميرينا ديجا او باساج كان قلعنا لا ميرينا لا يضنا ستادير شعونا في ديال هذا يلهان مرة نولي في ذوك لي وين كان لا تفوس ذوك فوس لا كنت غيوات ذيني شحال صوات دينا راه ديارنون ذي غني دينا ديرنون كي قارنا كنجيك القبائل مثلا نجيك الملحوفوش كي قارنا كان الملحوفوش افاين دونك لا ميرينا تعاونا عشان يضنا يعني انا نخدم الواحد نخدم انتراسيون بروغرام ديالنا نخدم لي زانفيتاسيون نخدم لي زاسوسياسيون تيدي كل وين ونحيي فيهم تيدي كل وين كل الديرانات تيدي كل وين في قيث نعرض هنداكويت نعرض راهو الشهداء المجاهدين راهو الشهداء شي يونيون شي اسمهم المرة يعني بور لو بروميير فوا فاين كان ولا كان في تخمم كان وما اسمون المرة نتواشولين قلان نجو هذه قلان دي ثدا فهذين الهن سواتس ذي غنهاف مرد نمسلي ساقين في ذوكلاين ونسو مثلا ند القديشه كي يوان سيجار القديشه هي كان يخدم في ذوكلا بلا شك تسعه يسوي هاف ارزدات ودلياره كان في ذوكلا ايوا كاين ديلي وتسمين تذوكلا بلا شك تسعه يسوي غفرات دو غارزدات سا سي سير يا سميتي نخدم نعلم لا بروميير دي شوز كي الموفمون اسوسياتيف تحب ياخذ كزيف هكا نون سيلو ميم دينا 2018 صافي داير لي جديدين ديال الموفمون اسوسياتيف كي البروميير ان شاء الله هاتي لي لا ريليف باسكو جينيرالمون لو بروبليم دي اسوسياسيون سي كو ادي لي ان جروب ادقدش ديك تروح لويداكنا تروح شغل تينا تزول بزوال الرجال هي ماشي الحاجه غادي مسلي كان ثاني تروحوا سماره روح يركزن معنا غادي نبقى فيلاوين في الدنيا تاعك راه مساح يربح ساكين فيلاوين ذيك ذوك لاينون اي درا نزرا ذاك انتو دايرين القبايل ديما ثمطوط تيلي داري ديس بورغاز دغا كون ذيك ذوك لاينون ما ساعه كان فيلاوين دي قشن مساده في مجوه هذا هذه اللي مجوه انت ديال مجوه هذه دوين اي درا ذيك ذوك لاينون ما تكنف ما تيلي فيلاوين لي زاديرون تاعك ذيك ذوك لا ان شاء الله رزقا ان شاء الله جديروت ان شاء الله ثلاوين غير تعاونن وما تشواح تستدير زيد لا مونتاليتي القبائل اون جينيرال ماشي يعني ذا شي ثاد وثمي نكون دينا كبو حمزه ان شاء الله اللي طابوني شي طوح زيد في لي فامي تديرينا كان شي طوح ميثورا ان شاء الله هذا سامرش نورمال مثلا تسدو باسكو واش جي كان ليكزومبل كان كاين واذا تيقشيني قارن سنه صار كاع شويه تقشع المخم ثورة الحمد لله لونيفرسيتي في قايث زمرا بدينا امور حرشه قرانا حيت تيقشيشين ما بوحد مزيك قارن دينا خارج لانس الطبيبين لانس كل يوم حتى شي تخدم دونك دعوا غاس نقراش توجور يفو سورغانيزي
جوجل كلشي نكون اقلاص فير كلشي كنش نعاون شمشي ديك شكون مشى مساكين يبيد الحالي وكيل غافي كيسعى انت موسني يبيد الحالي وكيل تسفتيت فموسنيه كيسنت ثدار وكان انا داك ندنا يوكلنا دنا وضر ثمور تسومثا يبيد الحال اني جالس وريف قبل سكوا جالس جيوان سكو خام الثدار يوكل كلش هذه سق مسينا كاين بلا شك يبيد الحالي وكنا تفذوا كان وكنا تلحوا رسوماتها بغا ند كان فذوك لايوان تيني عزمني وكنا تكمل القضيه كاين بغا مس اذا شارع داروض كان مس بشري ذي ثقاره شارع ديني ضقوين شدنا كيف القضيه اللي وانا ما كان بغا دارنوض اي لاكتيفيتي ثورة ممكن نفرقت سون دو بارتي نخدم ديجا كيف جاي في الجماعه عدان لا دوزيام بارتي سي الجماعه اللي يهدونا ان شاء الله هذه لها ربي ان شاء الله اون اسبيرا تولنا وتعجب ما تسيم ان شاء الله تولنا باذن الله مدينه هذا ان شاء الله هذه لهنا ربي غادي ينسى مكاكي غا مس اربح باش راه دينا كاين دا شاو دينا اي مدين كواض قيمه ديال شكرا كذا رزق قيم رحمه كذا خم دخلي معليش كان او باساج كان دنيني كان ودا غاعون ودا غاعون قالت المغرايش اسني نعطيكم الصحه ما يحمل ماشي ديون تدر دي سمش بشريعه اللوها طلب نور الدين خير لا خير لا ماشي ديون تدر دي سمش وكنوا شحنا يعطيكم الصحه تنمردونا كلمه الليم بلا ما تشوف رزقه يعقل لاسوسياسيون يعقل سيدي كليا كان دو ذاك الشهرن يقع الزرن دو ذاك يقدشن يقنع تشافن من دركا كاسين ثلاثه مثلا بازاكا بانا مجاني الحميد الفوضي الجمهورة كريم الجمهورة قنوش عثمان غنم مجاني اكو يعقل غير سامح كيف يحبس برد يعطيك الصحه ورا من غادي ديديكاس كذا يعني لا قدينيا راح يتكاوي كنت في الساعه على خير ديديكاس شويه كان ماشي ديال تصدرتي مي من هذا الدرا مليح بيان سور مون بابا في حارز ربي انت سي ان موديل بور موا في حارز ربي شي جوست ان كوكو بور ما نيس يولا شريفه je dis bien Sherifa parce que elle porte le nom de ma mère. الله يبارك يا ربي كافاني ميرتي كيما راه كان فدار فين وين ديرو السياره بغا اكا كان دنينين فدويتنا مرحبا مازالت تكملي ويدي ديال الحقن ثوريكات غنروح فد نسلف ايتزلي تاكين ايما صغور بلال اكا لوكذ يوسف حرقة وفغيرك مصرة عطاسي تعصبص في الليل عطاسي تعصبص في الليل أي من إن شاء الله الناس غيث مذق قيمة أنا تسول محالي أنا تسول محالي يمثل سرابنك حرقة وفغيرك مصرة عطاسي تعصبص في الليل عطاسي تعصبص في الليل أي من إن شاء الله الناس غيث مذق قيمة أنا تسول محالي أنا تسول محالي في المطاس يصفى أجيغك مغرقة صوصي وكذبرنا في الليل ماشي تيتيني كما تسوق يما عزيزة ماشي تيتيني كما تسوق يما عزيزة الغربة لك وذب صمصيرك يكل خان يما عزيزة يما عزيزة اسمك متجي غثيث مزيدوني تثقوي يعرقي وبريد نصح يعرقي وبريد نصح يما عزيز نسمحي الخير ثعوي امس نشرها نفرح امس نشرها نفرح اسمك متجي غثيث مزيدوني تثقوي يعرقي وبريد نصح يعرقي وبريد نصح يما عزيز نسمحي الخير ثعوي امس نشرها نفرح امس نشرها نفرح ثورة
ذل غثيلي وبريد العالي دوني ذات بنغ في الصح ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة الغربة لا كنت مزية كيك دخل يما عزيزة يما عزيزة تزنيف المرويغ اللحيف في الضرايد مسكران في الضرايد مسكران كذن ذقير راني ذي الريف نك مفريغي النيف هذا فرحني يا عذاوة هذا فرحني يا عذاوة القلة كيما تزنيف المرويغ اللحيف في الضرايد مسكران في الضرايد مسكران كذن ذقير راني ذي الريف نك مفريغ النيف هذا فرحان الجيران هذا فرحان الجيران يما صبر خاص بالسيف هادي عدي الحيف مسنا سهورة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة ماشي تتيني كما انتو يما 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 عزيزة الغربة لك ذات مزية كيك الخل يما عزيزة يما عزيزة يما عزيزة يما عزيزة يما عزيزة أيما تزليت يوسف محساس لو كذبيلا المهري مدن سلان تجميل مرة إيتي مثلا دم فغون تلان تبغى في مثلا ذيغن إدي تبدأنا كان غف لا قرايا ذيغن برا ونسنت وتعرض أنت كتبدن تيد سنت ذيغن إوا كان أذي دون سقاس القرايا أكني وثا الحال ذغا كان دينين أرى نروح